السلام عليكم وأسعد الله مساءكم. ما زالت حادثة اختفاء طفل ديلمي رايان من حمام ريغة بولاية عين الدفلة تثير استغراب كل الجزائريين، خاصة وأن الفتى اختفى في ظروف غامضة منذ حوالي أسبوعين ولم يتم العثور عليه لحد الساعة، وهذا ما قالته أخته الصغيرة، وهذه التفاصيل الكاملة. تابع الفيديو للأخير. كي نخزر في صحابي نحسو كشغل هو راه فما، كي نخزر فيهم نحسو كشغل هو فما، نشوفهم كاع فما غير هو ما كاش، نشوفهم كاع فما غير هو ما كاش. السند تاعنا واحد، خونا واحد، رجعوهولنا برك. السند تاعنا هذاك هو واحد برك. يحبك رايان؟ يحبني. ديك النهار قعدت معاه، نهار الجمعة قعدت معاه الصباح، اللي شافوه يرجعونا. كي نخزر في صحابو، كي نخزر فيه نحسو راه معاهم، كي نخزر فيه نحسو راه معاهم، عاد نولي نبكي. اللي شافوه يرجعونا، هو السند تاعنا، هو خويا واحد. اللي شافوه يرجعونا، ادعوا برك. كي نخزر في صحابك، كي نخزر في صحابو نحسو بلي راه فما خلاص، كي شغل شتو هو.